ماشي رجولة بودكاست 100% مغربي اللي كيعاودنا دار في الرجولة. صراحة هذا الموضوع حساس. رجولة نسوية. كيفاش الرجولة ممكن تكون نسوية؟ بين الرجال مازال كيعتبروا أن نسوي فيمينيست معيورة، زعما ماشي راجل فهمت. وبين الرجال دخلوا في النسوية طول وعرض. سميتي سفيان، طالب باحث بكلية الطب والصيدلة بالدار البيضاء، و لو كونسيبتور ديال لو بروجي ماشي رجولة كي ريبون سي كيستيون لي ماسكولينيتي او ماروك. اي دونك ماشي رجولة هي واحد المنصة رقمية اللي كتناقش الرجولة، شنو هي الرجولة، واللي من خلالها كنعطيو الكلمة لبزاف الناس مختصين وناس معنيين اي دي انفلونسور كي ترافاي ديريكتومون انديريكتومون سور لي ماسكولينيتي، واللي من خلالها كنعاودوا النظر في الرجولة. اول حاجه كنظن بلي الرجوله هي واحد الموضوع اللي كيهم كاع الناس، كيهم الرجال كيهم النساء، وهو الوقت ديالو كنظن انه زعما كان ديما هاد الفكره كيخصها تطرح، ولكن حنا جات بهاد الوقيته، وكانت جات سورتو في الوقيته ديال لي 10 جور ديال محاربه العنف ضد النساء. Et voilà, et donc علاش ماشي رجوله؟ ماشي رجوله سي اون اكسبريسيون اللي كيستعملوها كاع المغاربه بور اكسبريمي بوكو دو شوز في المجتمع، في المدرسه الى اخره. وحنا من خلال لو كونسيبت حاول اون سو ريابروبري لو مو، دونك كنسترجعوه بور فينالمون دير كو اي حاجه ماشي رجوله هي اي حاجه ما كتحترمش الحقوق ديال الانسان بصفه عامه والحقوق ديال النساء بصفه خاصه. الرجوله كتعني بزاف د الحوايج. انا بالنسبه لي اولا هي نوع اجتماعي بحال الانوثه. من بعد سي فري كو في المجتمع كله شنو كيعتبر الرجوله، كاين اللي كيعتبرها مسؤوليه، كاين اللي كيعتبرها اون اكسبريسيون كوربوريل اكسيتيرا. اي دونك حنا في لو كونسيبت جوستومون كنحاولوا نعطيو اون ديفينيسيون للرجوله من بزاف د المنطلقات، من علم الاجتماع مثلا معنا بزاف لي سوسيولوج في لو كونسيبت، مي اوسي دي ارتيست، دي انفلونسور، دي جون et des personnes concernées. Et donc Rojula, tout ce que je sais aujourd'hui sur Rojula, c'est qu'elle est multiple, plurielle, متعدده ومتنوعه. ماشي رجوله كنقولوا بلي كاينين رجولات، وبلي كل الرجولات تحترم مادام كتحترم راسها وكتحترم الاخر. دونك كندافعوا على واحد الرجوله اللي كتحترم حقوق الانسان كوم جي دي، كتحترم حقوق النساء، وكذلك on se définit comme des alliés des femmes et des alliés ديال لي كومبورتمون زوينين اللي هما الانسانيه، المواطنه اكسيتيرا. دونك الرجوله كاين بزاف يا دي زيكسبريسيون توكسيك. داكشي علاش في لو بودكاست وفي لو بروجي ماشي رجوله اون دي طول طون رجولات ايجابيه، رجولات سامه. Et donc الرجولات السامه جوستومون هي كاع ديك الرجولات اللي اون فا دير دومينونت، المهيمنه، اللي كتبغي تستغل النوع الاجتماعي اللي هو الرجوله بور دوميني جوستومون لي فام، وكي سو مانيفيست في بزاف لي كومبورتمون خايبين اللي زعما اللي هما ما كينطبقوش مع الانسانيه والمواطنه، بحال دابا غادي نقولوا العنف ضد النساء، التحرش، الاغتصاب اكسيتيرا. اي دونك هادو كاملين مرتبطين اون دي كو مرتبطين بواحد الرجوله سامه اللي حنا كنحاربوها وكندافعوا على رجوله ايجابيه اللي متعدده وكتحترم الحقوق ديال النساء الى اخره. جو ريبون توجور ا سيت كيستيون، كنقول علاش لا، حيت سي سا لا فري كيستيون. انا جو بونس كو ديما quand on parle des femmes et des hommes, il y a un dominant et un dominé. Il y a une personne اللي حتى هي مسؤوله. الراجل ملي كنهضروا مثلا على العنف ضد النساء، كاين الطرف اللي كيتعرض للعنف واللي هو غالبا النساء، والطرف اللي كيعرض للعنف اللي هما غالبا الرجال. فدونك كنظن باللي aujourd'hui les hommes positifs ولا les bons citoyens ولا les bons êtres humains ils doivent s'inclure تاهما s'inscrire في هذا لو كومبا باش نحاربوا. خصها واحد الاصوات اللي كتولي كتطلع. Parce que je connais par exemple dans ma vie, je connais beaucoup d'hommes qui sont pour les droits des femmes, اللي كيدافعوا على النساء، اللي كيدافعوا على المواطنه، اللي كيدافعوا على قيم زوينه، ولكن je trouve زعما في الرأي ديالي ils prennent pas beaucoup la parole. Donc je me suis dit انا ناخذ la parole et je fais ce projet en donnant la parole à d'autres hommes. Donc بحال دابا في le concept ديال ماشي رجوله في le podcast il y a مثلا هشام حذيفه، il y a بزاف د الناس، فيصل عزيزي، tous ces gens qui aujourd'hui s'inscrivent à fait le combat pour les masculinités positives, et donc on leur donne la parole. C'est des caractères attribués les masculinités toxiques. Donc les homa التحرش، les homa العنف ضد النساء particulièrement, mais العنف بصفة عامة. Donc il y a beaucoup d'expressions. Aujourd'hui on le voit beaucoup qu'il y a واحد la montée ديال la violence particulièrement عند الشباب، وكاينين زعما بزاف les études اللي كيبينوا هذا الشيء. Et donc finalement on peut être هي راجل منك تكون انسان مسؤول وكتحترم الاخر، كتحترم النساء، كتحترم الاخر لانه انسان بغض النظر على النوع الاجتماعي ديالو، حتى هو سي ان كومبورتمون زوين واللي كيستحق اننا ندافع عليه.
Et donc on se dit بلي aujourd'hui donc ملي كنهضروا على هادشي حنا كنحاربوا التحرش كنحاربوا الاغتصاب كنحاربوا العنف بين الشباب اكزاكتومون تو افي لانه مرتبط بالمواطنه اولا باش نكونوا زعما اكزاكتومون اي بالانسان بصفه عامه